الحمد لله والشكر. وهاي الابطال هنا الله شاهد، ومحمد وعلي، ناس متونسين يا اقول لك شنو، وين قاعد؟ على الكورنيشن؟ والله العظيم بالكورنيش مو مثلي. لا والله. جنة والله، جنة هناك. شنو جاي؟ شنو جنة؟ جاي تحس هسه، جاي تحس. انا إيه؟ عمي، احنا طبعا اهل العمارة نقول هاي رايه العباس. إيه. العباس هذا. وحك هذا شاي العباس والنشامه اللي واقف على الساتر عباله بالكورنيش وعنده رجل على رجل. الله. ودوي يعيش بالشفل ماله، جاي يريد فجره ولا جواد ولا شيعة عراقي. انت جاي. ولا اسمع، شوف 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 شوف، كلك ابو حسين بالعافيه. شنو اخوي ابو حسين؟ كل براس داعش الجبان عراقيين، تحياتي للعراق على راسي. سالم راسي، كفو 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 منك ابو حسين، العلم تاج راسي. نزولنا صار لنا قبل 10 ايام. ايه. ورفضنا النزول. ما نريد. حتى ابو جاسم رفض. ما نريد. من العماره. شنو مكلبين؟ ما طرحوا لنا هالكم شيء. ما رايحين شقه. والله. لا والله. العباس عود نازل، اريد اتزوج، ما اريد الزواج للطحين. ما نريد. يا زواج يا طرقع. ليش؟ وين غير مستقبلك هذا وزواج. عريس، احلى عرس. بمن معرس؟ معرس بالبيكيس شنو؟ عرس هناك. شنو معرس البيكيس شنو؟ لا العرس. لا والله. وحق الزهره. كفو كفو كفو. حياكم الله سرايا عاشوراء. ان شاء الله الساتر ما يتون ابد هذا. كفو كفو كفو.